الكحة والسعال عند الأطفال ليهم أسباب كتيرة جدا، لكن في الفيديو ده هكلمك عن أشهر وأهم الأسباب للكحة والسعال عند الأطفال ونبذة بسيطة عن كل نوع منها، فخليكي معايا وركزي كويس. السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في فقرة صحة الأطفال وحديث الولادة من برنامج سبيس تون مام. معاكم الدكتور محمد دسوقي، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. هكلمكم إن شاء الله النهاردة عن أسباب الكحة والسعال عند الرضع والأطفال. الكحة عند الأطفال ليها أسباب كتيرة جدا، لكن في الفيديو ده هقولك أشهر أسباب للكحة والسعال عند الأطفال. نيجي للسبب الأولاني، نزلات البرد. وهنا الطفل هيبقى عنده كحة، ممكن تكون كحة جافة وممكن تكون كحة رطبة يعني معاها بلغم، وهيبقى الطفل عنده أعراض نزلة البرد، يعني عنده رشح، عنده زكام، عنده ارتفاع في الحرارة، عنده آلام بالعظم وهكذا. وسبب الكحة هنا هو العدوى الفيروسية اللي مسببة نزلة البرد، زي فيروس الإنفلونزا أو الفيروس التنفسي المخلوي. والكحة هنا بتبقى موجودة كأحد أعراض نزلة البرد. نيجي للسبب الثاني وهو حساسية الصدر. في حالة حساسية الصدر الطفل بيبقى عنده كحة جافة. عادة الكحة بتزيد أكتر بالليل، الكحة بتزيد أكتر لما الطفل يتعرض لمثيرات الحساسية، وبتزيد في أوقات معينة من السنة زي فصل الخريف وفصل الربيع. وفي حالة حساسية الصدر الكحة عادة بيبقى معاها تزييق في الصدر، الأم بتسمع صوت تزييق مع نفس الطفل خاصة مع الزفير. وفي حالة حساسية الصدر الكحة عند الطفل بتتحسن كتير جدا باستخدام موسعات الشعب الهوائية، خاصة البخاخات أو جلسات استنشاء البخار. وطبعا لو عايزة تعرفي كل حاجة عن حساسية الصدر، عن أعراضها وأسبابها وطرق الوقاية والعلاج، كنا عاملين لها فيديو مخصوص على القناة، هتلاقي رابط الفيديو موجود في صندوق الوصف بتاع الفيديو. نرجع تاني لأسباب الكحة، نيجي للسبب الثالث وهو التهاب الشعب الهوائية أو النزلة الشعبية، وده بيبقى سببها فيروسي أو بكتيري. الطفل بيبقى عنده كحة عادة معاها مخاط أو كحة رطبة أو كحة معاها بلغم، وعادة بيبقى فيه ارتفاع في الحرارة. نيجي للسبب الرابع، التهاب الشعيبات الهوائية. ما تلخبطوش ده مع اللي فات التهاب الشعب الهوائية. طب ايه الفرق بين الاتنين؟ الشعب الهوائية هي مجاري التنفس الكبيرة، لكن الشعيبات الهوائية هي الممرات الصغيرة. التهاب الشعيبات الهوائية بيحصل أكتر عند الأطفال الرضع اللي عمرهم أقل من 2 سنين، وعادة أو غالبا بيبقى سببه عدوى فيروسية. وهنا الطفل بيبقى عنده كحة ممكن تكون جافة أو رطبة، والكحة هنا بيبقى معاها تزييق في الصدر شبه التزييق اللي بنسمعه مع حالات حساسية الأنف. وفي حالة التهاب الشعيبات الهوائية ممكن الطفل الرضيع يجيله صعوبة في التنفس، نلاقي الطفل مش عارف يرضع كويس، نلاقي الطفل ده بينهج أو نفسه سريع. وفي حالة وجود صعوبة في التنفس عند الطفل الرضيع لازم نروح لطبيب الأطفال أو للمستشفى بدون تأخير. نيجي للسبب الخامس وهو التهاب الحنجرة. الحنجرة هي بوابة الهواء، أعلى جزء موجود في القصبة الهوائية. التهاب الحنجرة بيسببه بكتيريا وفيروسات، ولكن العدوى الفيروسية بتبقى أكتر، ولكن معدل العدوى الفيروسية بيبقى أكتر. مع التهاب الحنجرة بيبقى فيه كحة مميزة جدا، كحة في آخرها صياح شبه صياح الديك. كتير من الأمهات عارفين الصوت ده وسمعوه قبل كده كتير. كمان ممكن يكون فيه تزييق في الصدر، والتزييق هنا بيبقى مع الشهيق ومع الزفير. وممكن على فكرة في حالات التهاب الحنجرة الشديدة الطفل برضو يبقى عنده صعوبة في التنفس، ودي حالة طارئة تستدعي الذهاب للمستشفى أو لطبيب الأطفال بدون تأخير. أما السبب السادس وده سبب شديد وساعات بيبقى خطير جدا وهو الالتهاب الرئوي. الالتهاب الرئوي معناه التهاب في أنسجة الرئة نفسها، وده ممكن يكون سببه بكتيري أو فيروسي. والكحة هنا بتبقى كحة جافة في بداية المرض، وبعد كده بتبقى كحة رطبة ببلغم، والبلغم هنا ممكن يكون ليه لون، ممكن يكون أخضر، ممكن يكون أصفر، وممكن يكون مخاط مدمم في بعض الحالات. حالات الالتهاب الرئوي ممكن يكون معاها صعوبة في التنفس، وده بيستدعي أن الطفل يتعالج ويتحجز في المستشفى. حالات الالتهاب الرئوي عادة بتبقى حالات شديدة لازم ناخد بالنا منها كويس، ولازم الطفل يتعالج بشكل صحيح. نيجي للسبب الأخير وهو
دخول جسم غريب في مجرى التنفس. لو الطفل شرق في حاجة، يعني مثلا الطفل ده كان بياكل وجزء من الحاجة اللي كان بياكلها دخل بالغلط في مجرى التنفس، في الحالة دي هنلاقي الطفل شرق وهنلاقي كحة مفاجئة وكحة شديدة. في معظم الأحيان الكحة دي بتطرد الحاجة اللي الطفل شرق فيها، ولكن في حالات قليلة جدا ممكن الحاجة دي تفضل موجودة في الجهاز التنفسي وتسبب في انسداد الجهاز التنفسي بشكل جزئي. وفي الحالة دي لازم نروح لطبيب الأطفال يفحص الطفل كويس ونعمل فحوصات معينة، واللي منها منظار على الجهاز التنفسي، علشان لو الجسم الغريب ده لسه موجود في القصبة الهوائية لازم نشيله. بكده أكون كلمتكم عن أشهر أسباب الكحة والسعال عند الرضع والأطفال، وده كان الفيديو بتاع النهاردة. يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا شير للفيديو، ولو عندك أي سؤال اكتبوه لنا في التعليقات، ولو عاوزة تعرفي أكتر عن عالم الأمومة ما تنسيش تنزلي تطبيق سبيس تون مام.